قناة منصور ديسكفري أن تشاهدوا تخلق كانت دست. هذه القناة ستعرض أحاديث القرآن الكريم والبراهين العملية لنهج وإثبات أن الشمس والقمر والنجوم تدور حول الأرض والأرض ثابتة في مدارها ومحورها. للمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو اشترك وشارك هذه القناة ولا تنسى الضغط على زر بادئ ذي بدء. دعني أخبرك ما هو شكل الكون. طبيعة الكون تعريفه هو أن كل شيء مادي أو جزء من الكون غير المادي، والأشياء التي تتكون من عوامل مادية غير مادية هي جزء من الكون، والأشياء التي يستطيع الإنسان أن يغطيها تحت حواسه أو قلبه وعقله. شكلهم العام هو جزء من الكون. القوى في الأشياء غير المادية، الضوء، الأفكار، المفاهيم، الحرارة وأشكال الطاقة الأخرى هي جزء من الكون. كل ما له وزن في الأشياء المادية والتي لها آلاف الأنواع يسمى جزء من الكون. على سبيل المثال الشمس والقمر والنجوم والكواكب والأشجار والطيور وما إلى ذلك. أصدقائي،